Salut tout le monde et مرحبا بكم في هذه الحلقة ديال Success Calls Podcast. Alors كيف ما وعدتكم في الحلقة المقدمة قلت لكم بأنني غادي نهضر لكم على الخوف من الفشل وكيفية التغلب عليه. دونك كيف ما كنعرفوا كاملين فالنجاح ما هو إلا سلسلة متتالية ديال المحاولات ديال لي زيسي اللي الأغلبية تيكونوا فاشلين. دونك الا كنتي من الاشخاص اللي باقي ما كيزعمش انه يدير حتى شي محاوله حيت كيخاف لا ما ينجحش، ولا الا كنتي من الاشخاص اللي ديجا فشلوا عديد من المرات وكتطمح انك تزيد تقوي شخصيتك من هذه الناحيه، كنصحكم انكم تتبعوني حتى الاخر ديال هذه الحلقه باش تغيروا وجهه النظر ديالكم على الفشل وتقتنعوا بأنه واحد الحلقة أساسية من أجل النجاح. الفشل هو واحد لو كونسيبت كي تري انكري في لي سوسيتي ديالنا، يعني حاضر بقوة في المجتمعات، ولكن للأسف بواحد الطريقة جد سلبية اللي ما كتنفعناش واللي ما كتساعدناش باش نتعايشوا معاه وباش نستقبلوه ونتقبلوه أكثرية. كوم اكزامبل، يعني اي واحد فينا تحط في واحد لا سيتواسيون ولو مره في حياته اللي مثلا من الصغر منين كتجيب نقطه خايبه في شي ماده ولا كتسقط في شي امتحان، الاستاذ ديالك كيعاملكش بطريقه مزيانه، مثلا كيشوهك قدام التلاميذ، كيقول بانك راك كسول، ولا تلاميذ لي كامارات كيوليو كيضحكوا عليك، ولا مثلا ميم لي بارون منين كتدخل للدار كيغوتوا عليك، كيوليو يقارنوك بخوك ولا بختك اللي مجتهده وانت كسول. يعني هاد لا سيتواسيون تحطينا فيها ولو مره في حياتنا، امام حتى منين كنكبروا تنكونوا تلمو في ديك لابول ديال كلشي ساهل كلشي زوين، ومنين تنخرجوا لو موند دو طرافاي العالم الشغل كنوليو تفاجئوا بان بزاف ديال الابواب كتسد في وجهنا، وكنتعرضوا لبزاف ديال المواقف ديال الفشل اللي كتزيد تكبر ديك لا سانساسيون الخايبه على الفشل، وكنوليو نحاولوا نيفيتيوه نتهربوا منه بما امكن، حيت بالنسبه لينا هو لا شيء إلا الألم، الضغط الاجتماعي، الضغط النفسي ولي بروبليم فينانسيي. دونك on crée une espèce de blocage total من ناحية هذا الفشل. ولكن en fait بغيت نبين لكم بأن بالعكس الفشل هو أحسن حاجة اللي تقدروا تتمناوها في حياتكم. جو سي كو هذه القضية غريبة جدا، ولكن بالعكس هو حاجة زوينة اللي ما غاديش تقدروا توصلوا لك النجاح ديالكم بلا الفشل. دونك لو بروميير بوين هو اول حاجه اللي خصنا نبداو بها باش يعني نتغلبوا على هذا الفشل ونغيروا وجهه النظر ديالنا من جهته، هو بيان سور الرجوع الى مفهوم الفشل اللي عندنا في راسنا. دونك كيف ما قلت قبل، احنا بالنسبه لنا فشل يساوي ألم، يساوي ضغط، يساوي لوميلياسيون، الحقره، تو سكو فو فولي، كاع داكشي اللي يعني ملي كتذكروا كلمه الفشل، كاع داك المفاهيم اللي عندكم في راسكم السلبيه. دونك لو بروميير بوين هو اننا نغيروا داك المفهوم، حيت en fait الناس اللي نجحوا في حياتهم واللي جو في سيتي tout à l'heure des exemples، هادوك بالعكس فهموا بان راه الفشل واحد الحاجه زوينه، و ils l'ont associé à l'apprentissage، التعلم والنجاح. بحال يعني اون سيتاسيون معروفه ديال نيلسون مانديلا، قالك انا يا اما كنجح يا اما كنتعلم، soit j'échoue soit j'apprends. ما كاينش شي حاجه سميتها الفشل.
اي ان فيت منين غادي توليو تربطوا الفشل بالتعلم، غتوليو كل مره فشلتوا فيها غتكتشفوا بان راه بالعكس سي جوست اون دوزيام شانس. هادي واحد يعني اون شانس باش نجربوا عاوتاني من جديد، ولكن متغيره على المره الاولى. على ود دابا عرفنا اكزاكتومون فايش كنغلطوا، عرفنا اكزاكتومون لي ليميت ديالنا، ودابا عندنا ليكسبيريونس كتر وعندنا مؤهلات كتر اللي غادي نتغلبوا عليهم نتغلبوا بهم على الفشل وننجحوا هاد المره. دونك فينالمون سي كو دو بوزيتيف، ما كاينش شي نقطه اللي خايبه. دونك هادشي غادي يدينا لو دوزيام بوين اللي هو ان فيت خصنا يعني نقتنعوا بان راه اصلا الا ما درنا حتى شي حاجه راه حنا اوني ديجا في اون سيتواسيون ديشيك. يعني حنا ديجا في اكفى سيناريو اللي يقدر يوقع لينا. مثلا باش نفهموا اكثر هذا لو كونسيبت، نتخيلوا راسنا باغ اكزامبل بحال ملي كنلعبوا المونوبولي. دونك ملي كنجيو نبداو نلعبوا هذا المونوبولي، شنو باش كنبداو لا سيتواسيون انيسيال ديالنا هي لا كاز دو ديبار. دونك المرحله الاولى حنا في لا كاز دو زيرو، كنبداو من الزيرو. دونك وحنا كنلعبوا شنو هي لا بيغ سيتواسيون اللي تقدر توقع لينا؟ اخيب موقف هو اننا غنرجعوا لا كاز دو ديبار ديالنا فين كنا، غنرجعوا للور وغنوصلوا فين كنا. وشنو هي هاد لا كاز دو ديبار؟ راه هي مرحله البدء ديالي. يعني لعبت ولا ما لعبتش راه غادي اكفى السيناريو هو انني نرجع لبلاصتي. اي دونك ان فيت اون فوا غادي تفهموا بان راه ما غادي تخسروا حتى شي حاجه كثر من الحاله اللي نتوما فيها حاليا، يعني وانتوما ما لاعبينش ولا انتوما ما دايرينش داكشي اللي باغيين ديروه ولا ما مجربينش. يعني لو بيغ سيناريو هو الحاله اكطويل، هو انك غترجع لا سيتواسيون ديال الان. دونك اون فوا غادي تقتنع بهاد ليدي غتولي تعترف بان راه اي حاجه تقدر توقع لك سي اون فيكتوار، لانها غادي تكون 100% احسن من انت اللي فيه دابا. اي دونك غتولي بيان سور تحاول تجرب كثار، بيان سور بروفوكي دي زيشيك. غتولي انت براسك كتحاول تجرب ا droite ا gauche tu tentes des choses parce que dans tous les cas اللي غادي تخسروا ماشي هو اكثر من اللي انت فيه. Et donc le troisième point هو اللي important هو اننا en fait هاد الخلعه ديال ليشاك اللي كتولد لينا شنو هي السبب ديالها ولا شنو هو السبب ديالها. سي جوست كون فيت ما كنعطيوش لراسنا لوبورتونيتي باش نفشلوا. وعلاش؟ حيت هاد لي زيكسبيريونس كاملين اللي كنت كنقول لكم في الاول اللي دزنا منهم كيولدوا واحد لو تروماتيزم. دونك كنوليو نشرش لو كونفور، ما باغينش سيدي انا ما باغا نجرب حتى شي حاجه، خليني في لا سيتواسيون اللي انا فيها اجباني بعدا او موان جو ني ريان ا بيردر، ما غنخسر حتى شي حاجه وبخير. دونك ان فيت هاد التفكير هذا هو اللي كيخلينا اننا ما نبداوش نجربوا بزاف حيت خايفين بيان سور. اي هكذا ما عمرنا ما غادي نحققوا النجاح باسكو ان فيت الا شفتي ماتيماتيكمون رياضيا الى عندك مثلا جربتي 20 مره عندك يا اما اون شانس دو غاني ولا اون شانس دو بيردر. الا جربتي 20 مره غادي تفشل، غادي تفشل، ولكن ضروري غادي يطلع النجاح او بودا مومون. فواحد الوقيته غادي يطلع عندك النجاح حيت عطيتي لراسك بزاف ديال لي شانس. ولكن الا جربتي 2 مرات ولا 3 مرات يقدر يطيح الفشل مره 2 3 وانت غتحبس. يعني ما غتكملش داك لو سيكل الرياضي في لي بروبابيليتي باش انه يطلع لك النجاح. اي سا سي يعني معادله جد بسيطه. Et autre chose, c'est que les personnes qui ont réussi, يعني الشخصيات البارزة في العالم اللي نجحوا
راهم ما نجحوا فقط لانهم تعلموا انهم يفشلوا. et je cite des exemples اللي vraiment يعني عارفينهم كاملين مي نعاودوا نهضروا عليهم aussi. par exemple pour في le domaine ديال l'entrepreneuriat, on a l'exemple ديال monsieur Ford, donc اللي معروف لا مارك ديالو حتى الان في لي فواتور فورد, واللي avant de réussir قبل ما يبرز بهاد الشركه ديالو اللي حتى الان باقا عايشه, كانوا عنده 5 ديال الشركات قبل اللي حاول يبنيهم وداروا كاملين فايت, افشل فيهم كاملين حيت ما كانش عنده ليكسبيريونس نيسيسير. كان باقي يلاه كيتعلم, باقي يطات لو تيران, باقي كيجرب. دونك فشل 5 المرات, حتى المره السادسه عاد استفد من كاع داك لي زيكسبيريونس ديال الفشل ديالو وبنى الشركه ديال فورد اللي حتى الان باقا عايشه ويعني باقا مزيانه. et في le même domaine aussi on a monsieur Honda اللي كان هو ingénieur في les voitures aussi. et هذا سي زعما التجربه ديالو كتضحك باسكو جراو عليه تويوتا بالخدمه, حيت كان خدام في الاول عند تويوتا, الشركه ديال تويوتا, واللي جراو عليه حيت قالوا له انت ماشي انجينيور, ما في يديكش بالعربيه. دونك فوالا شكرا بسلامه. هو بيان سور ما وقفش على هاد ليشيك, مشى بقى كيخدم على راسو, كيزيد يتعلم, و فينال بنى ان جيان بمعنى الكلمه اللي ولا دابا لو كونكورون ديال تويوتا واللي كيدير دي مليار. ابري ندوزو بيل غيتس اللي غني عن الذكر وغني عن التعريف, واللي il est jusqu'à présent la première fortune mondiale. هو خلاص فشل في الدراسه ديالو, قرر انه يتوقف من في لي زيتود سوبيريور ديالو, ومنين وقف دونك بدا تيخدم ودار الشركه الاولى ديالو دونك بليدي ديال مايكروسوفت. كانت واحد ليدي اوليه باقا ما مكملاش وفشل فيها, ودونك تعرف في فريمون في لي ايتازوني بالفشل ديالو, تشهر بانه فشل في هاد الشركه الفلانيه. الناس بقاو كيضحكوا عليه, فوالا راكم عارفين يعني ما تيقوش ليدي ديالو, ضحكوا عليه حتى شبعوا. و فينال عاود خدم على ليدي ديالو واشتغل pendant des années, et c'est comme ça que il a construit حتى هو مايكروسوفت et ولا la première fortune mondiale. voilà. ندوزو لي ماتيماتيسيان. جوج ديال الاسماء البارزه اللي بيان سور اللي بلا قلناها راه بور نو سي دي جيني, سي اينشتاين اي نيوتن. دونك نيوتن باش ان بريف حياته كامله دراسته كامله وهو كان فاشل في الرياضيات. تخيلوا كان فاشل pendant toute sa scolarité. الاساتذه ديالو كانوا كيقولوا له انت ما عمرك ما غادي تنجح بعدا ان توكا في لي ماتيماتيك, باسكو بيان سور كلنا اون ا يو داك لي كومونتير بان راه اللي نجح في المات راه نجح في حياته. جو بونس هادي كلنا سمعناها ولو مره واحده. دونك فوالا نيوتن كانوا كيقولوا له الاساتذه ديالو انت راك فاشل ما عمرك ما غتنجح. منين وصل دونك سيتي حتى لي زيتود سوبيريور ديالو حتى وصل للجامعه, عاد ان فيت رجع ديك الثقه في النفس ديالو, واكتشف بان راه الغلط ما كانش فيه, الغلط كان في داك لي جون اللي كانوا كيعلموه ديك الماده. دونك اكتشف الحب ديالو, اي ابري بيان سور راه سي ديفونو ان جيني في هاد لو دومين. اي اينشتاين دونك هو الطفوله ديالو كامله كانت صعيبه باسكو ما كانش كيهضر حتى لاج دو 4 ans, وما ولات تيقرا حتى لاج دو 7 ans. دونك كان عنده واحد التاخير كبير على لي زوطخ زيليف. دونك حياته كامله وهو الاساتذه ديالو كانوا يعني كيتعاملوه خايب على اساس انه فاشل, على اساس انه غوتاردي. كانوا حتى كيقولوا لي بارون ديالو
انه عنده يعني مشاكل عقليه تلمون اللي كان السيد يعني ما كيفهموهش وكان فاشل في القرايه ديالو وكان ماشي اجتماعي اي ابري اي ميم حتى منين كبر il a été même refusé في l'école polytechnique alors que là il a eu plus tard il a eu un prix Nobel donc juste pour vous dire que زعما شي حاجه اللي كتصدم ان واحد عالم قداش اللي واخد بري نوبل يكونوا ما قبلوهش ميم با في ليكول بوليتكنيك. اي سي لو ميم كا بور واحد ليكريفان اللي كلكم كتعرفوه ايميل زولا اللي معروف في لا ليتراتور فرانسيز. تخيلوا معايا هو 2 المرات وهو كيفشل في الباك على ود ماده الفرنسيه. سيد كاتب دي رومان اللي كيتقراو في كاع المدارس في دي نيفو سوبيريور اي جوست بور فو دير ان فيت ليستوار ديالو فشل هو براسو في ديك الماده اللي ولا فيها اكريفان. دونك فوالا هاد لي زيكزامبل كاملين سي جوست باش يفكرونا بان راه ما كاينش شي حاجه سميتها النجاح بلا ما نفشلوا نعاودوا الناس ما يتيقوش فينا وكل واحد مثلا يضحكوا علينا ولا يقولوا بان لا لي زوبجيكتيف ديالنا كبارين هادشي ما يمكنش ولا يتبعوك فوالا ولا يبززوا عليك انك تبقى ليميتي ما تجاهدش نفسك. فوالا دونك تو سا c'est une preuve pour nous على اساس ان الواحد خصو ما يحبسش يبقى يزيد لي شانس ديالو انه ينجح كيفاش en augmentant ses échecs pardon. et bien sûr منين غنوصلوا لهاد المرحله ديال نبقاو ندربوا راسنا اكثر وكثر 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 على لي زيشيك غادي نتصالحوا مع ليدي ديال ليشيك وغادي بالنسبه لنا غتولي واحد الخطوه زائده للنجاح. نولي كل مره فشلت نقول سي با غراف الفشل هو انني قربت من النجاح ديالي. et ça va nous mener à l'autre point donc الرابع دابا وصلنا اللي هو ان غيولي دونك من كثره لونطرينمون ومن كثره يعني التداول ديال لي سيتواسيون اللي غادي نفشلوا فيهم غيولي هذا الفشل كيولد لنا واحد لو سنتيمون دو فيرتي. علاش؟ على ود انتم غير تخيلوا كل واحد فيكم يحاول يفكر اون سيتواسيون اللي نجح فيها مثلا ولا شي امتحان جو دون دي اكزامبل بازيك اللي كلنا غنكونوا تحطينا فيهم في يعني في حياتنا. دونك كانت اون سامبليك في شي حاجه باغ اكزامبل مين غتمشي وغتولي داك شي امتحان كان خالعك باغ اكزامبل ومشيتي وبقيتي كتقرا اي tu t'es impliqué pendant une semaine 2 semaines حيت كنتي خايف من ديك لا ماتير منين غادي دوزو غادي تجيب نقطه مزيانه. دونك غادي تحس براسك بانك راك tu t'es donné à fond كثر من اي ماده اخرى ولا كثر من اي موقف اخر. وهذيك القضيه ديال انك تزيد زعما تقاتل معاه كتقول بعدا او موا جو مي سوي امبليكي او موا انا فخور بنفسي لانني ما كنتش كنتوقع بانني غادي نوصل لهاد لو دوغري ديال لامبليكاسيون لهاد الانرجي اللي غادي نحطها في هاد لا سيتواسيون. اي في بعض الاحيان راه واخا زعما لا فشلنا مثلا ميم في ماتش ديال الكره ولا ماتش ديال الباسكيت ولا اي كومبيتيسيون منين كتخسر وكتكون يعني tu t'es impliqué à 100% كتحس براسك فرحان اكثر من الا نجحتي مع ليكيب مثلا ولا نجحتي في داك الماتش وانت ما عطيتي غير 30% من الجهد ديالك. يعني في لا سيتواسيون الاولى كتكون vraiment beaucoup plus fier de toi que في la situation الثانيه. et على هذا الموضوع ديال لا فيرتي راه زعما vous savez بان راه seulement 5% ديال لي جون في العالم يعني منين تيقربوا يموتوا فقط 5% منهم هما اللي تيكونوا فخورين من نفسهم وتيكونوا فرحانين بداك الشيء اللي حققوه وبداك الشيء اللي
قاموا به في الحياة ديالهم، في حين دونك 95% اللي باقيين تيكونوا ندمانين حيت ما حققوش داكشي كامل، ما ils ont pas saisi toutes les opportunités وبقاو يعني في لو كوان ديالهم مخلوعين وخايفين وبقاو ليميتي في كاع داكشي اللي داروه في حياتهم وكيوليو نادمين. دونك راه في الاخر ما تيبقى غير الندم هو اللي كيبقى ليك في les derniers jours de ta vie. Donc en fait le but من هادشي كامل c'est vraiment باش نحاولوا نولدوا ونوصلوا لداك من الفشل نوصلوا للنجاح، هو عن طريق اولا نقول فراسي الفشل هو التعلم، ومنين غنتعلم ومنين غادي نتامبليكا 100% غادي نولي فرحان براسي، غنولي j'ai une fierté pour ce que je fais. Et bien sûr dit que la fierté هي la victoire، هي النجاح ديالي. Et donc de là غندوز من الفشل le sentiment ديال النجاح. Et donc là je vous invite vraiment انكم تحاولوا تدربوا راسكم وديروا تمارين اللي en fait ما تكونسنطراوش فيهم على le résultat ديال النجاح. C'est-à-dire que مثلا انا par exemple كنطمح انني يكون عندي ان بوست في une boîte par exemple je sais pas على حسب لو دومين اللي كتقراو فيه. Donc je vais aller essayer par exemple de passer des entretiens au maximum. واخا je sais que داك les entretiens اللي كندوزهم راه ماشي بالضروره داكشي اللي باغا ندير، وغادي يقولوا لي لا حيت جي با ديك لي كاباسيتي ولا جي با ديك لي كومبيتونس اللي هما طالبين. دونك جو سوي سيغ اي سيغتين كو الجواب ديالهم غادي يكون لا، ولكن نمشي كاميم، نمشي باش ندرب، نمشي باش نكون فاس ا فاس لديك لا ريبونس دو نو وما تاثرش فيا. باغ اكزامبل مثال اخر، انا باغا monter mon business et j'ai besoin de faire مثلا des business plans ونمشي ونهضر مع des banquiers donc في أبناك اللي نسولهم واش غادي يساعدوني، واش غادي يكونوا بجنبي في لو بروجي ديالي ويعاونوني فينانسيرمون، حيت بيان سور هذه واحد الحاجه اللي مهمه بالنسبه لاي انتربرونور. دونك اوكي انا باقي ما وصلتش لديك donc le business plan ou le plan ديال vraiment le business اللي باغا ندير، ولكن entre temps نجرب ندير حوايج اخرين اللي واخا تاع علاقه مع لو دومين ديالي ومع داكشي اللي باغا ندير، ولكن غير باش نتبريزونط عليهم، باش نعرف كومون سا مارش، كيفاش لونتروتيان كيدوز، كيفاش نقنعهم، كيفاش نزيد الثقه بنفسي. دونك voilà, c'est vraiment des entraînements اللي نقدروا نبقاو نديروهم بلا ما نتكونسنطراو على لو ريزولطا اللي هو خصو يكون ضروري نعم سوكسي نجاح. non c'est juste vraiment pour s'habituer l'échec en fait وبلا ما يأثر فينا. et bien sûr النقطة الأخيرة c'est qu'en fait خصنا نقتنعوا aussi بأن راه le succès il n'existe pas sans échec, il n'existe pas sans tentative. لأن إلا ما كناش قادرين أننا نتحملوا المواقف الصعبة راه ما غاديش نستاهلوا المواقف الزوينة وما غاديش نبروفيتيو منها، حيت راه وقتاش كتحس بديك الفرحه ديال انك tu as réalisé ton objectif وصلتي لداكشي اللي كنتي باغيه. سي سولمون منين كتدوز عليك واحد لا سيتوياسيون اللي انت غادي في القهره، في المشاكل، في يعني في الفشل، حتى كتوصل لديك لا سيتوياسيون ديال نجحتي، راه بالنسبه لك صافي يعني واحد لو سنتيمون ما تقدرش انك توصفه. Donc c'est justement ça en fait l'idée. Et خصنا نحبسوا من نبقاو ديما on associe النجاح ديالنا لواحد لو سيكل اللي لينير، حيت كلنا كنبقاو نفكروا منين مثلا كان on liste les objectifs ديالنا و ce qu'on veut réaliser dans notre vie، كنبقاو نتخيلوا غير الحاجه الزوينه،
كنتخيلوا غير لي كونسيكونس يعني داكشي اللي غادي يجي مورا السنين والسنين والسنين ديال التعب والعمل وديال لي ديفيكولتي. حنا ديما كنقزوا في الدماغ ديالنا الاوتبوت يعني لو ريزولطا. مي ان فيت راه لي جون كي ريوسيس واي واحد فينا راه لا بغيتي توصلي لداك لي زوبجيكتيف ديالك راه سي با اون ايتون لو ميور دون طون دومين. ماشي حيت نتا تشوفا ولا انتي يعني داكشي اللي غادي تقدموا ولا داكشي اللي كتقدر ديرو سي اونيك. نو سي جوست كو باسكو كتقدر انك تقاوم كاع لي سيتوياسيون. خصك تقول فراسك بانك ولا بانكي tu es un soldat dans la vie. كدوز par des moments d'échec, كدوز par des moments de difficulté, ولكن الواحد يعني لو سولدا الوحيد اللي تيبقى في الاخر سي هذاك اللي غيتحارب مع كل شيء وهذاك اللي غيتفوق على كاع لي سيتوياسيون. هذاك هو اللي غادي يبرز الاسم ديالو في الاخر. C'est pas parce que tu as une idée de génie ou là tu as des qualités de génie ou là يعني تختار شي حاجه اللي ما عمرها ما كاينه. non c'est juste انك عندك واحد لا ديسيبلين, عندك واحد القوه عقليه يعني اون فورس مونطال اللي غادي تعاونك باش تزيد لقدام وباش توصل لا dernière ligne tout simplement. Donc c'est pour ça que je vous encourage على انكم تمناو لراسكم الفشل. ما تحشموش يعني جو سي كو واحد الحاجه اللي très très différente وغريبه انك تسمعها, ولكن كنتمنى لكم الفشل حيت يعني ما كاينش شي حاجه اللي غادي توصلكم للنجاح ديفيرونت على انك تدوز من الفشل وتجمع راسك كوموندي تعاود تبني راسك وتقوي راسك et tu retentes حتى توصل لداكشي اللي بغيتي. Donc voilà, c'était notre